FM1 Siciliano، page 37، numéro 6. هلا بالرقم 6 رح اعملكم dictée صغيرة. انتم مكتوب عندكم نوتة الفا، انا في ثلاث نوتات غيرهم رح دقهم بال A. وما تنسوا حاطط لنا على المفتاح بعده si bémol، يعني كل ما تمرق si انا عم دقها si bémol على البيانو. Okay، رح بلش من الفا. فا، برجع بعيدها مرة تانية، فا. رح بلش بال B. أول note عنا هي الدو العالية. Okay، 1، 2، دو. بعيدها بعد مرة، 1، 2. هلا ال C. ال C بتبلش على نوتة ال si اللي هي si bémol، مش si عادية، si bémol على المفتاح، ما ننسى على ال armure. 1، 2، 3، 4. بعيدة، 3، 4. آخر شي D، 1، 2، 3، 4. فا. بعيدها بعد آخر مرة.